السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يكون كل شيء بخير وعلى خير. واليوم جينا باش نباركوا لكم العواشر، وهاد العواشر تدخل عليكم بالصحة والسلامة. إيه، بالجبادور والقفطان. علاش لا؟ هذا هو النهار الزوين، عندنا اول عيد عند بنتي نور. قلنا نضحكوا ونشطوا ونفرحوا شويه، وراكم عارفين اجواء ديال العيد تنفرحوا بها ونشطوا، والحمد لله. الله يخلينا ديما ضاحكين وديما ناشطين. وكما قلت لكم، هذا اليوم هو النهار الزوين، ذكرى ديال النبي صلى الله عليه وسلم. قال لكم عبد السلام، اولا عواشركم مبروكه بكل ما تمنيتي ان شاء الله، بالصحة والسلامه. هذا هو اول عيد لبنتي نور، وقلنا بغينا نشارككم معكم هذه الفرحة ونبارك لكم العواشر بكل ما تمنيتي ان شاء الله، بالصحة والسلامة يا ربي. واليوم راه جينا لكم باللبس التقليدي انا وعبد السلام، هو لبس الجبادور. كاين واحد الاختلاف. كاين اختلاف كبير. كي جاني الجبادور؟ جاك زوين تبارك. كاين اختلاف على الايام الاخرى. الله يبارك فيك، حيت ضروري انسان واحد النهار تيكون واحد المناسبة ضروري خاصو يقاد شويه. المهم راكم عارفين لما حتى انا راه لبست قفيطين، ها هما كما كتشوفوا. وشحال من وحده كتسولني الصراحة في الواتساب، في الفيسبوك، في الكومونتيرات، في اليوتيوب، راه مازال ما بغيت نناقش معكم هاد المسالة هذه. تيقولوا لي: ناديه، واش كتخيطي على حساب الطول ديالك ولا كتشريهم هكاك؟ شنو نقول لكم؟ لا، بالعكس، انا الصراحة كنفصل والقياس ديالي ما كنلقاهش، هذا هو المشكل. وهاد القفيطان هذا والاخرين اللي غنشارك معكم في واحد الفيديو ان شاء الله الجاي، الى سهل علينا الله، الى كتاب ان شاء الله، غنشارك معكم واحد الفيديو غندير فيه غير اللباسي ديالي التقليديين اللي ديال القفاطن والتكاشط اللي فصلت، وواحد الانسة عطاتهم ليا في العرس ديالي، العرس الاسطوري. يسهل عليها والله يكثر خيرها، كنشكرها في هذا المنبر هذا، وهي اللي خيطاتهم ليا. ولكن باش نقول لكم، راه ماشي الفيديو الجاي باش تشارك معكم هذا التقاليد هذا. المهم خصصنا ليه الفيديو ديالو ديال هاد التقاليد هذا، ما عرفناش واش هاد الفيديو الجاي ولا الفيديو اللي من بعد منه. المهم نهار اللي يكتب ان شاء الله. ان شاء الله. وكما قلت لكم، اليوم بغينا نديروا واحد دعوة الخير، اول ذكرى ديال المولد النبوي الشريف البنتي نور. باش نوضح لكم مزيان، واليوم بغينا نشاركوا معكم شحال من حاجه. بغينا نشاركوا معكم كيفاش دوزنا نهارنا وعاد نطيبوا كسكرو، بغينا نشاركوا معكم حتى نديروا شي دعوات الخير، فاتحة الخير في هذا النهار هذا مقبول عند الله سبحانه وتعالى. هذا النهار هذا خصصناه لشحال من حاجه، منا بغينا نديروا واحد دعوات الخير لخوتنا ولحبابنا والناس اللي عزاز علينا، وقلنا علاش لا ما نديروش معكم هذا الفيديو هذا، قلنا علاش لا ما نشاركوش معكم هذا الشيء اللي دوزنا في هذا النهار هذا. بغينا نديروا واحد دعوات الخير، فاتحة الخير، وبغينا نديروا كما قلت لكم واحد الكاسكروت. علاش حنا ما شاركناش معكم الفيديو في الصباح؟ لان علاش كانوا خوتي وكانوا خالتي كي بحال هكا، داكشي علاش قلت خلي حتى العشية ونشارك معكم هذا الفيديو هذا. وكما قلت لكم، بغينا نديروا واحد دعوة الخير كما في هذا النهار هذا مقبول عند الله سبحانه وتعالى، وهذا النهار هذا ذكرى المولد النبوي الشريف عليه أفضل الصلاة والسلام. فاتحة الخير لنا، الله يحفظنا والله يعافينا والله يشافينا والله يهدينا والله يصلح بالنا والله يصلح أمورنا والله يرفع علينا هذا الوباء والله يلطف بينا والله يدير لي فيها الخير والله يحفظنا والله يعافينا. و اللي عنده شي اللي تتمنى شي أمنية الله يحققها ليه والله يسهل عليكم. ودعوة الوالدين الله يحفظهم والله يطول عمرهم والله يعافيهم والله يعطيهم ما نوا في خاطرهم. وبالنسبة بغيت ندير واحد الدعوة لبنتي، الله يحفظها في هذا النهار هذا والله يعافيها والله يكبرها في طاعة الله ورسوله. والله يسهل علينا، الله يسهل علينا في شي رزيق لان نقوموا بها ان شاء الله، والله يرزقنا والله يعافينا. كما قلت لكم بغينا نديروا هاد الدعوات الخير، وناديه الله يحفظها والله يعافيها والله يطول عمرها، والخوت الله يحفظهم الله يعافيهم الله يطول عمرهم الله يسهل عليهم. المهم حنا والله يسهل عليكم حتى نتوما كاملين والله يحفظكم. المهم حنا تنبغيو كلشي الخير، الله يسهل على جميع المسلمين في هذا النهار هذا. قلنا علاش لا ما نشاركوش معكم هذا الفيديو هذا، نديرو فيه واحد الدعوات الخير، وفي هذا النهار هذا مقبول عند الله سبحانه وتعالى. الله يسهل عليكم والله يحفظكم والله يطول عمركم. كما قلت لكم وشكم مبروكه، كل ما تمنيتو ان شاء الله بالصحة والسلامة. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم الكاسكروت ديال العيد ديالنا، حيت الصراحة في الصباح كنت باغا نصور، ولكن جاو عندنا العائلة وداك الشيء ما جاش تيتسمى قلة الادب الا كتصوري وخليتي العائلة وداك الشيء. جات واحد خالتي، كل واحد نخليه على خاطرو، داكشي علاش ما شاركتش معكم الفيديو من الاول. المهم كما قلت لكم دابا راه ان شاء الله غنمشي نطيب كاسكروت، ندير قهيوه، ودرت مسمن في الصباح وبقى ليا، ودرت كيكة، كلشي باقي غنحطو دابا ونشارك معكم الطبلة ديال الكاسكروت ديالنا ديال العيد. يلا بقوا معايا، خليكم معنا وما تمشيو فين. ولكن قبل هادشي كامل غنشارك معكم الطيب الثاني ديال كما قالوا لي في commentaire، قالوا لي بان ديالك فين ما بغيتي طيبي شي حاجة وريه لينا. المهم انا غنمشي دابا نطيب القهوة ونحط الكاسكروت وغنشاركها معكم. يلا بقاو معايا البنات. انا غنطيب القهوة ديالي كما كتشوفوا. المهم البنات كما كتشوفوا حنا راه قربت نسالي، هادو راه الرغيفات ديال الزيت طيبتهم قبيلة في الصباح. دابا راه غنحط السفوف باش ان شاء الله نديرو كاسكروت. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا، وعواشركم مبروكه بكل ما تمنيتو ان شاء الله بالصحة والسلامة والهنا. انا خديت حليوه باش نستف الطبيسي نديرو كاسكروت. المهم المشاهدين انا قررت دابا نسالي، راه باقا ليا غير القهوة باش الحليب يفيض باش نخويه في الترموسه باش ان شاء الله نديرو كاسكروت مع العائلة. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا، وما تنساوش j'aime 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 j'aime، ما تنساوش تطلعوا ليا القناة ديالي انا وعبد السلام، قناة ناديه وعبد السلام، باش ان شاء الله نوصلوا المليون مشترك ان شاء الله. المهم هو فهاد الحليب والقهوة دابا انا كنخوي في الترموس باش ان شاء الله نديرو كاسكروت. باقي شوية كنشربو هادي وهاد نخويوها. سلام، يلا شدي كاسكروت. واخا ماشي. السلام عليكم. السلام. عواشرك مبروكه، الله يبارك باش ما تمنيتي ان شاء الله. الله تعاود. تبارك الله. ان شاء الله كنتمنى يعجبكم هذا كاسكروت المشاهدين وما كرهناش. ناديه دغيا صح، يلا جبتي هذا الشيء دغيا وجبتي القهوة، تبارك الله عليك، ما عندي ما نسالك. الناس راه حادقين، كلشي ما تكونش ما حادقين. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا. راه حنا دابا شركنا معكم الكاسكروت ديالنا، وكما تتعرفوا ناديه وجداتنا هادشي بالخف، والله يعطيها الصحة. هادشي على قد الحال. هادي هي قبلوا المولى علينا. الا فلا. قبلوا مرحبا علينا. بكم كاملين، مرحبا بكم داخل المغرب وخارج المغرب، مرحبا بكم لعندنا في هذه المناسبة هذه. تنقدم هذه المناسبة، تنقدم واحد الفاتحة الخير، الله يسهل عليكم والله يحفظكم وعواشركم مبروكه باش ما تمنيتو ان شاء الله. المهم كنتمنى ان شاء نبداو الله نادية. يعجبكم. بدا بسم الله. بسم الله. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، وما تنساوش بارطاجيو مع خوتكم، بارطاجيو. عائلتكم، صحابكم، باش ان شاء الله القناة ديالنا مزيان. تفضل. تطلع. تفضل. وكنتمنى لكم عيد مبارك سعيد، كل ما تمنيتو ان شاء الله بالصحة والسلامة. يا راه شنو نقول لكم، وطولة العمر ان وطولة شاء العمر الله. ان شاء الله. يلا بسلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلام عليكم.